سلام سلام، كي راكم البنات؟ كي راكم مع الجهاز؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ويلاقيكم هذا الفيديو وانتم باحسن الاحوال. اذا بما انه عجبكم الجزء الاول من فاليستي، اذا اليوم بغيت نشارككم الجزء الثاني. نتمنى يعجبكم. بالك هذه اكبر فاليزه في جهازي، راهي متنوعة فيها صوالح بزاف، وانا كيفكم والله ما كنت عاقلة اصلا شو كنت دايرة فيها. يعني كي حليت معاكم vraiment خلعت parce que كانت مفاجاة ليا، شي صوالح بالك كاع نسيتهم صبتهم في هاد la valise. Voilà، اذا اول حاجة غادي قبل كاع ما نبدا البنات، l'humidité راهي دارت لي حاله في البيت، malgré راني même pas شهر ملي بنترتها عاودوا الحيطان كامل جلفولي. Donc لي يعرف كاش حل ولا يخلي لي في ال commentaire. Voilà، اذا هذا الجزء الثاني تاع الفاليزه اللي حليته، وكانت مفاجأة انه كانوا فيه صوالح تاع الشتا، و déjà طلبتو مني شحال من خطرة صوالح تاع الشتا ما وريتيناش، صوالح تاع الشتا ما وريتلكمش. يعني والله العظيم كنت نحل فاليزات عشوائيا، ما كنتش نعرف اصلا شراه فيهم. اذا هذه مفاجأة كانت فيها صوالح تاع الشتا وفيها صوالح تاع ملابس تاع الخرجة اللي كنت شاريتهم. Voilà، كيما هادي vraiment شابه بالبزاف، هادي تاع النمر، وهذيك شون مصرية تاع النمر. كنت تشوفوا فيها هذا الاخر، هادو راهم vraiment tendance، راهم دايرينها في les accessoires في القش وكا، vraiment يعني شابين بالبزاف. هادو نشارككم مشترياتي من بوتيك ابراهيم وبوتيك اسماعيل تاع مدينة جديدة. وابراهيم كما تعرفوا في شوبو، طريق شوبو وهران. Voilà، اذا غادي نوري لكم اول حاجة، غادي نوري لكم les caftans اللي راني دايتهم. راني دايه خيط واحد وشريت واحد. Voilà، اذا اول caftan غادي نوريه لكم هو هذا ال jaune اللي راكم تشوفوا فيه. هذا خيطته عند واحد خياط في ساتاتوال. Voilà، شوفوا كي جاي هنايا في الاخر بالبلاستيك تعمر هذا كامل فيه، يعني موديل روعة top. اللون تاعه هذا ال jaune canari مع ال noir جاي سينما. Voilà، وهذا تاني كنت تشوفوا فيه هذا الاخر خرج كان tendance هذا العام في les caftans. Donc انا ماريت ما بين la couleur اللي نبغيها والاخر، وفي لبسته كارثة كما يقولك سينما، كما نقولوا اصحاب وهران. والله لا شباب بزاف. وهذا la ceinture اللي درتها لها انا، هذه la ceinture درتها ومن بعد ندمت parce que خرجوا موديل واحد اخر تاع les ceintures هذوك اللي ينحزموا تاع الساطا، يعني بالك نعاود نبدل له la ceinture تاعه. دوك نوريه لكم ملبوس البنات، vraiment شباب بالبزاف. لبسته كحاجة واحدة اخرى، malgré غادي نوريه لكم في المانكا، بصح في الواقع حاجة كامل واحدة اخرى. هذا كيت ماريا، شوفوا كيفاش يولي، يعني تناسق رهيب في الالوان. هادو les caftans، غادي تقولوا لي علاه كي تشري فيهم، est-ce que هادو تاع تصديره ولا لا؟ البنات لا، هادو ماشي تاع تصديره، هادو les caftans تشريهم العرضات. المثال يكون عندك فاميلتك ما باليش زايدت، يكون عندك هنا هادو عاداتنا تاع ناس الغرب، الناس الشرق ما على باليش يلبسوا. ما باليش تكون عندك par exemple دروك رانا في المناسبة تاع الباك، يديروا حفلة تاع باك تلبسي كيما هكا. Voilà، هادو ماشي تاع عرس، يعني تقدي تلبسيهم في العرس، ماشي ما تقديش، بصح زعما صوالح تاع العرس يجو شوية chargés على هكا. Voilà، نتمنى تكونوا فهمتوني. اذا نروحوا للموديل الثاني تاع القفطان، يعني دايرته هذا شريته تاع كريستال. كيما كتعرفوا باللي هادو تاع كريستال راهم tendance هذا العام، راهم la mode. Voilà، هذا شريته على بوتيك ابراهيم، vraiment شريته bon prix، شريته affaire. كانوا باقيت له فقط زوج حبات توالا، ديت عليه انا واحد وكان باقي له واحد، je pense بلي داوه عليه. Voilà، دار لي سعر ثاني شباب بزاف. هادو قبل من ساومته كان دايرهم 1,200,000 تا 1,500,000. جاي كامل، شوفوا معمر كامل بالكريستال. في اليدين، وخياطة كلش باليد، كلش حر. هذا كريستال ماشي بلاستيك، يعني original، parce que كاين هذوك تاع بلاستيك من بعد يولي يتكشر وحده ويولي يطيح وحده. بصح كي تشري حاجة تاع original، donc كي تلبسيه يقعد هكا جديد ويقعد شباب. voilà، وجاية معاه حزامه تاعه في ال plaqué. Vraiment في لبسته شباب بالبزاف، وخياطته تاني يعني top de top، كلشي مخيط باليد، كلشي حر. ال tissu تاعه من هذاك الشباب اللي جاي واقف، و la couleur تاعنا تبان لكم شوية orange، بصح هو ماشي orange، هو rouge brique رايح لل orange، بصح ماشي orange orange، هذاك كيما الاخر رايح لل brique. Voilà، يجيب la ceinture تاعه كيما وريت لكم. وتاني في لبسته زعما كاريتا كيما يقولك شباب بالبزاف. انا كبرت la taille، نتوما تاني البنات كي تشرو صوالح كيما هكا كبروا la taille، parce que ما بينيش حاجة كتشريها بالغلا باه تقعد لك. Même القفاطين ما يجوش يعني cintrés، toujours يجو large، donc من الاحسن كل ما كان large كل ما يجاك شباب. وثاني نصيحة البنات، les caftans تاعكم شرو les pochettes كيما هادو، راهم يتباعوا même صوالح تاع التصديره وكاع. هادو كي ديري فيه تحافظي عليه وما يتخسرولكش ويقعدوا جدد، يعني عوام وعوام يقعدوا جدد. Surtout الناس اللي المنسوج، البلايز، هادو الصوالح تاع التصديره اللي فيهم الكريستال، اللي فيهم يعني المور وهذاك التعمر كامل، يبغوا حاجة تستحفظي بهم عليها، sinon غادي يضيعوا لك. Voilà، نتمنى تكونوا فهمتوني. وريتها لكم في الماكا كيفاش يجي في لبسته. هذا donc نزيد معاه un collier ولا parure شباب، يعني شباب، même les jeunes filles، les مخطوبات، même يجي نهار الخطبة، نهار الخاتم، نهار التملاك، تقدري تلبسي هذا مع les accessoires، يولي شباب بالبزاف، يولي كارثة كيما يقولك، حاجة شابه بالبزاف. اذا نتمنى يعجبكم، وخلوا لي رايكم في التعليقات، وما تنساوش ديروا لي j'aime واشتراك البنات، دعموني باه نزيد نحط لكم جديد. Voilà، اذا دوك نروح نوريكم بيجامات اللي راني دايرتهم. Donc هذه البيجاما راكم تشوفوا فيها vraiment meilleure qualité، هذه من الترك. Voilà، هادي 3 pièces، qualité تاعها vraiment top du top، من هذيك القطيفه الحنينه كامل، وجاي جايك tissu تاعها vraiment شباب بزاف. Donc اللي يعرفوا الكتان غادي يعرفوا هادي ال qualité يعني نهضر عليها. Voilà، انا شريتها في ال grenat parce que ما كانش عندي كامل بيجامات في ال grenat. Voilà، ما فيها هذاك الاخر شباب، هذا تاع الغيمة هكا جاي cute شباب. هيا جاي هاي اللي la marque تاعها جنة ستار. Voilà، هذه شريتها من عند ابراهيم، خلصتها 450. bien نقولكم qualité تاعها شابه بالبزاف، شولا ما يلبسوش بزاف. والحاجة المليحه فيهم انه الكيمينو تاعهم يعني جاي large. بيجامات تاعهم ما يلبسوش بزاف، بصح الكيمينو تاعهم جاي large، يعني هما دايرين هكا حسب je pense تاع تجي serré والفوقاني يجي large. و même ال motif اللي جاي في البيجاما جاي في الكيمينو، وفيه الحزام تاعه اللي ينحزم من الداخل، وما فيه الحزام تاع برا تاني ينحزم بيه. شباب بالبزاف ويدفي. Donc انا هادو شريتهم ب les kimonos تاعهم باه ما نكترش les kimonos على روحي، يعني تاني نقص شوية في الميزانيه، نقتصد. يعني كي تشري بيجاما بها بالكيمينو تاعها، تدي بيجاما معها كيمينو، يعني تربحي في l'affaire. وكاينين تاع 250، كاين تاع 300 mille، يعني كل ما تزيد ال prix كل ما تزيد la qualité. يعني في la fin حطهم 250، بصح كانوا les tailles شوية صغار. انا بغيت حاجة شوية وافيه، donc ما ساعدونيش، بصح الناس داوهم profitaو ولا 3 pièces ب 250، الناس دات زعما. Voilà، كاينه هذه الشابة، هذه الاخر، هذه كشغل مصريه، بالكم بلي هذا العام خرجوا بصح في النمر، donc vraiment شباب بزاف. وهذا الاخر تاعها، هذا راه tendance هذا العام، بالك شفتوه في les accessoires وكاع، vraiment شباب بزاف. هذيك تشوفوها هكا تحقروها، بصح في لبستها تحسبوها robe de soirée. هذه غادي نخليها يعني كيما يقولك تقيمة تاع خرجة ولا مشي تاع الدار، ولا يجو عندي ضياف ولا نروح ضيفة ولا نلبسها. voilà، وخلصتها je pense 120 mille، 150، مانيش عاقلة غاية على les prix، حتى نجبد ال carnet تاعي ونوريكم. في البنات نوريلكم واحد التدبيرة باه ما تنساوش كاع صوالحكم. نوريلكم ال cahier تاعي كيفاش راني نكتب وكيفاش راني ننظم صوالحي اللي نشريهم واللي ما نشريهمش. voilà، كنت شريت ثاني هذا الكيمينو هذا تاع شريته في ال gris. انا بغيت حاجة foncée كيما هكا، يعني باه نقضي بيه، باه ندور بيه، وراني شريت له بالغساني الحساب. هذا qualité تاعه moyen mais qualité شابه تاني. هذا كنت خلصتها 250. انا بغيتها هكا في ال foncé اللي باه نقضي بيه، باه ندور بيه. même هذا كي شغل multisexe، يعني تاع رجال وتاع نساء en même temps. Voilà، انا ما بغيتش غير ال clair، بغيت شوية ننوع. وتاني سيو تماريو، يعني يكونوا مشروش كامل لون واحد، ولا تشرو كشغل تشرو بلا غير حسابهم، يعني باه تشرو يجو كيف كيف، يعني تناسق، يكون كاين تناسق. وكاين هذا ماما شراته لي، هذا شريته لي تاني 250. انا couleur ما عجبتنيش بزاف parce que ما عنديش كيفها، بصح la qualité تاعه شابه بالبزاف. Voilà، وعندي تاني في الموف بيه بالبيجامه تاعهم. Voilà، حتى نوريها لكم في فاليزا تاع الشتا. Voilà، اذا هنا نوريكم الصوالح تاع الملابس اللي شريتهم تاع الخرجة. كما تعرفوا البنات، انا كان عرسي في الشتا، donc كنت شاريه الملابس اللي غادي نلبسهم، يعني من بعد تبدلت، donc ما على باليش est-ce que غادي نلبسهم وعام جاي نشري واحد اخرين ولا نخليهم. Donc عطوني رايكم وقولوا لي في التعليقات. Voilà، اذا هذه la robe الاولى اللي شريتها، هذه في ال vert. Voilà، هذه يعني شريت لها ثاني ال sac تاعها، وكنت باغي نشري bottes، مازال ما شريتش، كنت زعما تاعي هذاك العام نشري. Sinon تجي معاها ثاني اديداس كيفها. وكاينه هذه جاية ما بيج ما رايحة لل rose ولا ما beige، كلها كامل كي دايرة مش تبان غاية هنايا. Voilà، هذا ال style je pense راكم شايفينه، qualité تاعها تاني vraiment شابه، يدفي يعني تاع الشتا. Voilà، هذا تاني شريت له pochette تاعه باه نماري معاه، جاي فيه حزامة تاني، جاي كي السلسلة تاني فيه، جاي شابة بزاف. Voilà، هادو كان شريتهم من عند بوتيك اسماعيل تاع مدينة جديدة، الناس تعرفه، جاي حدا ال rond-point تما. Voilà، هذا كنت اللي شريت له تاني خمارة، وراني شريت له ال sac، كان باقي لي غير الفكرة، يعني ما شريتش. تندير فيديو ونوريلكم كامل les sacs اللي راني شريتهم. وشريت هذا الثاني، هذا الكارديغو يدفي تاع الشتا، vraiment ثقيل وطويل يعني بالبزاف، يعني même نلبس حاجة قصيرة معاه مع jupe ولا يجي سينما. خلوا لي رايكم في التعليقات اذا عجبوكم الصوالح اللي راني شريتهم، و même التنسيق اللي راني دايرته ما بين الملابس، يعني هذا غادي نلبسه مع une robe كيفها ثاني، دوك نوريها لكم وعطوني رايكم فيها الى عجبتكم ولا لا. كما راكم تشوفوا هذا يعني في الشتا بازيت شوية على la qualité، حاجة تدفي باه ما نقعدش toujours نلبس les vestes، parce que des fois ما يكونش كاين زعما ولا ما نبغيش نلبس la veste، donc نلبس كارديكو يدفي خير منه en même temps مستور. Voilà، كاينه هذه la robe اللي غادي نلبسها معاه، هادي vraiment شابة بالبزاف، هادي جاية كي شغل دا جاية، دوك نحلها لكم تشوفوها. عجبوني فيها التفاصيل، جاية تنحزم فيها الحزام في les côtés و les اليدين هنايا جايين كامل فيهم هادوك الوردات. Les nœuds vraiment شبيب بالبزاف. لبست هكا ما تحقروهاش، يعني بالك انه من راني مصورتها لكم، مانيش مصورتها ملبوسه، ما تبانش غاية بالبزاف، بصح في لبستها vraiment شابه بالبزاف. وهذا بوتيك اسماعيل، يعني دخلوا كتبوا بوتيك اسماعيل مدينة جديده، يعني غادي يطلعوكم. خطره خطره يدير زعما يجيب les articles، يدير كلشي 150، كلشي 200 mille، يعني au lieu باه تشريهم من برا 300 mille، 350 حتى 400 mille، تشري عنده ب 150 وب qualité شابه بالبزاف. Voilà، donc هذا نسقت معاه هذاك الكارديغو اللي شفتوه الساع، وشريت له تاني un sac معاه. Les sacs نوريهم لكم في فيديو واحد اخر. Voilà، وشريت هذه تاني la robe هذه ال blanche، انا راه عندي كيفها في ال noir راني نلبسها، شابه بالبزاف. هذه تتلبس مع veste ولا مع كارديغو. انا شريت لها une veste blanche، بعد ما عجبتنيش مديتها ولاختي وخليت هذا la robe دسيتها. Même je pense بلي غادي نجبدها نلبسها من عام جاي، بالك يبانو des modèles جدد واحد اخرين. Voilà، ونصحوني نتوما تاني، انا نتقبل النصيحة، اعطوني رايكم، بالك نبدل رايي. Voilà، هذه تجي بالحزام تاعها، شاولا يجو standard، ميجوش large بالبزاف، donc obligé عليك تلبسي une veste فوقها. Voilà، نتمنى يعجبوكم وتدو شوية افكار. Toujours كي شغل تشرو الصوالح اللي ما يديموديوش، الصوالح اللي يقعدوا لكم pour toujours، هكا باه ما تشريش وتقيسي، surtout اللي كيما حالتي ما يعرفوش وين تا العرس تاعهم ولا كل خطره يتبدل. Déjà شحال من وحده قالت لينا في القناة بلي كل خطره يبدلوا la date تاع العرس. Voilà، كاين هذه la pochette اللي شريتها فوق شابه. اذا نتمنى يعجبوكم. هذه خلصتها غير 50,000. اذا الى هنا، باي باي.